هاد الجزيرة سميتها اوراك اداسه، حدا بودروم. جينا لها في هذاك ال bateau اللي كيبان لك. صراحة جزيرة رائعة جدا والماء فيها نقي. هذاك ال bateau هو فاش جينا واحد ال boat trip ديال النهار هي ب 25 دولار، ولكن ذاك النهار عطاوها لينا حنا فابور. كاع الناس اللي كانوا معايا في l'hôtel ما حتى واحد ما خلص شي حاجه. تقريبا حنا كنا شي 40 واحد من l'hôtel وداونا بزاف ديال les spots. هذا من les spots اللي عجبوني بزاف. هاد الجزيرة اصلا قريبه بزاف لليونان، اصلا بودروم راه قريبه لليونان. هادو من les avantages اللي كاينين في بعض البلدان بحال تركيا، بحال اليونان، بحال دول جنوب شرق اسيا. كتلقى بزاف هاد les boat trips كيدوك لهاد les spots زوينين. هاد les spots يمكن لك تمشي لهم في ال bateau، واللي الناس اللي كانوا معنا الاخرين مخلصين 25 دولار فيها الغدا النهار كامل، جايبينهم من l'hôtel ورادينهم من l'hôtel. هاد l'affaire هذا مول la vanille ديال تركيا، هذا تيبيع la glace، كيبقى يدور على البطوات اللي هاد les boat trips، حتى هاد اللي كاين بزاف ديال البطوات كيديروا هاد les boat trips ديال النهار، كيدور كيبيع لهم. وكاين حتى supermarché، كاين في انطاليا وكاين بودروم، كاين supermarché كيوقف كيطلعوا ليه الناس يتقداو داكشي اللي بغاو. صراحة رائعة هاد الفكره، هادي فكرة رائعه. كتلقاه كيبقى يدور على البطوات، كاين واحد 50 bateau هذا كيبقى يدور عليهم. هذا واحد ال projet جديد، الناس كتخدم بحال دابا. هذا انا هاد البلاصة هادي بحال ال style ديال تاوسارت ودوك النواحي. هذا راه اوطيل باقي ما حلش، يلاه كيتبنى. شحال ديال الباطوات هادو راه كاملين. هاد الباطوات اللي كتشوفها راه boat trip. كاين بعض الناس كيكريو bateau ديالو من راسهم، ما غاليش، كتكري bateau ب 150، 200، 250 دولار ب6 سوايع. يعني بغيتي تمشي مع الناس راه غتمشي ب 25 دولار نهار كامل، بغيتي تمشي بوحدك كنتو groupe راه كتاخذوا privé. هاد القضية خصنا نخدموا عليها حنا بزاف. عندنا هاد les boat trip، عندنا داكشي قليل بزاف، خصوصا في الشمال اللي بلا مثلا جيت الحسيمه وداكشي. كاين شي بحوره، des spots اللي يمكن لك تمشي لهم بال bateau، des spots اللي زوينين، ولكن ما كاينش. خصك تمشي تضرب تماره على رجليك، تضرب واحد ساعة بحال الدروج ولا هذا، والدنيا كاع وسخوها تما كثرت ما كيولي كيهبط الناس. من الاحسن احسن تمشي لهم في ال bateau، يعني كتعوم فيهم وكتجي في حالك، احسن ما كتبقى تمشي لهم وكيبقى الوسخ وحاشاك والزبل. يعني هادشي ما حنا ما صراحة عندنا مشكل اصاحبي، عندنا البحر وعندنا مشكل في هادشي.